هذا طبعا اكو ناس جاي تقول هذا المقطع بالحلة، واكو ناس جاي تقول هذا المكان بالانبار، بس هو المكان عالم ضايجة ودا تتونس ومرتاحين، وهذول لابسين دشداشات وما ادري ايش لابسين. طبعا من حقهم يغيرون هاي الشي اجواء، بس مو بنص الجهال. يعني هسه كل مقطع انا اشوف الجهال وياهم جاي يكيفون يعني صايرة ما تعرف شي، صايرة خبيطة ولبيطة. مكان غلط، انتو بالمكان جايبين كله غلط. يالكم مكان شوية مسدود ومحصور عن الانظار، سويتوا بنفسكم قدام امة محمد. صدق ما نعرف ايش تحكي وما نعرف ايش تقول. شعب تعبان من قاعه.